غادي. طيب روح معي روح معي. كيف بدل الموتور عندي؟ اصلا طلع غير شوية. طلع شوية. ميلود السلام عليكم. اليوم شنو؟ اليوم الجمعة. اليوم الجمعة ما كناش نخدموا، رانا نخدموا على جالكم. من كثرة الطلبيات بزاف تاع يوم الجمعة. هذا الأكل تاع الجمعة، هذا اللحم هنا تاع الخروف، كاين للمندي وكاين بالخضرة تاعو وكاين الدان، كاين اللحم مفور فلانزي، كاين كاع الأنواع تاع اللحم، كاين مرقاز صوص، كاين escalope marinée، كاين les gratins، كاين روز بسماتي. الحمد لله ما شاء الله كاين 20 أكلة يوم الجمعة، كاين 20 ماكلة يوم الجمعة، زيادة عن ذلك كاين عندنا الشواء. مرحبا بكم. بارك الله فيكم، مرحبا بكم، مرحبا. اعطيني الطلاوات، جيب لي الطلاوات، ما عادش عندي. ولا هي خلاص ولا. مش هنا مش هنا. والله يفور النور. هذا مليح لك، هذا مليح لك. وين راح؟ les côtes شابين. Les côtes شابين، الرق ما كاش كاع تالي. تدي كاع شحال راكم؟ لا لا بزاف هذاك. نتجمع؟ انا بزاف. اللي عجبك شحال عجبك وين؟ اعطيني les côtes معليش. هذه مليحة. هذه واعرة. C'est bon هكذا. شحال دار؟ زيد خلي زوج الحاج. الله الحاج. انا مخلي قدامك الله ها. ضياف الله. هاي تفضل. لا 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 بيدي كده. انا خلطت والله ما درنا والو. سلام. معليش. منى علاش؟ ايه فاقولك. الحاج شكون اللي يدير؟ حمدي. شكون منا؟ رز بسماتي، رز بسماتي مراد مراد. صح عندهم بعد رز كبير ولا شنو؟ ربعة ديريكت. عطينا ما يعيطوا من ايه دوك المبلغ روح عنده. بزاف بزاف. بزاف.